اعترافات مثيرة للبلوجر ياسمين بعد القبض عليها. أنا شايف نفسي بنت. أثرت الاعترافات التي أدلى بها صاحب حساب ياسمين تخلي الحجر يلين أمام جهات التحقيق موجة من الجدل على مواقع التواصل الاجتماعي في الساعات اللي فاتت. المتهم محمود البالغ من العمر 18 عام كشف تفاصيل خطته وطريقة إنشاء الفيديوهات ورفعها على مواقع التواصل الاجتماعي، حيث نجح خلال السنوات اللي فاتت في الظهور بمظهر فتاة حقيقية على منصة تيك توك دون أن يشك أحد في هويته الحقيقية. وأوضح خلال التحقيقات إن منذ طفولته كان بيميل لشراء أدوات المكياج والملابس النسائية، ويشعر إن داخله بنت أكثر من ولد، وهو ما جعله يتقن تقمص الشخصية الأنوثية أمام الكاميرا باستخدام مستحضرات التجميل والإكسسوارات لإخفاء ملامحه الحقيقية. وأضاف إنه كان بيتلقى بشكل يومي رسائل عديدة من شباب يرغبون في الارتباط به معتقدين إنه فتاة، كما حصل على دعم مادي ومعنوي من كثيرين بناء على الصورة المزيفة التي كان يظهر بها. واعترف المتهم كذلك بانتحاله صفة أنثى والرقص بملابس خادشة للحياء ونشر مقاطع تتنافى مع الآداب العامة على حساباته على مواقع التواصل الاجتماعي بهدف زيادة نسب المشاهدة وتحقيق أرباح مالية. وبشأن مكان احتجازه، أوضح إبراهيم قاسم رئيس قسم الحوادث في اليوم السابع إن عملية الحجز بتتم وفقا لبيانات بطاقة الرقم القومي، ما يعني أن المتهم سيتم احتجازه في قسم الرجال بغض النظر عن مظهره الخارجي أو الملابس التي يرتديها، مشيرا أن المتهم يواجه عدة اتهامات قانونية من بينها نشر محتوى خادش للحياء العام عبر الإنترنت، وهو ما يدعو تحت طائلة قانون مكافحة الجرائم الإلكترونية وحماية الآداب العامة.